بس فهمني، انت اكو رب براسك؟ انت اللي خليت ذن الخرزات تفتهم عود؟ عمي انا ما افتهم، حكي عدل، انا ما افتهم. انت المفروض تعرف مبدأ عمل الخرزات والبيت مالتهن، انت لازم تعرف شنو ذني، شنو غايتهن، شنو الشركة ليش خلت خفيف وليش خلت ثقيل وليش يخلون 3 ثقيل و3 خفيف. غير لازم اكو مبدأ عمل وتعرفه. يعني بشرفك انت مخلي لي ذني 7 غرام كلهن مستوى واحد، هاك شوف كلهن مستوى، كلهن هذا الثقيل. يعني انت بشرفك هذا شلون راح يصعد لهنا؟ شلون راح يصعد بهذا المستوى؟ ترى عمل المبدأ مالتهن هذا شوفه يصعد لي فوق، تصعد لهنا هذا الخرزة، تصعد لهنا. هاي شو صعدها بهالثقل هذا؟ الماكينة لقيتها حامية، الكلتش كله حامي، سحب قليل. بشرفك حاطة ذني 7 غرام. ما اعرف شو احكي والله، ما ادري. حب بلاديات، هي ماكينة 49 تيجي تحط لها شنو هي؟ شفل، ماكينة مال شفل انت حاط لها هيك شي. شنو من دفع وحش هي؟ هي ماكينة صغيرة وما تتحمل ضغط، يعني تريد خرز طبيعية عاديات، مو عاديات يعني عاديات النوعية، لا عاديات مالاتها البلادية. شدن ابوك الله يرحمه، ليش يشد لي هيك؟ عجيب.